طالعه. تعال فهد مين مقوين البادي عشان قاعدة الشاصية في شيء هذا من يعني فهد امريكي حتى هذول الدرامات يعني شوف اكتشاف خريط ماء. يلا ميك لايك جو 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 نهاية بس فرش. How many liters, sorry? 4 liter, ها؟ بير وديج اصلي لما يقول لك بير عادي مال الكمار. سالي يجيب كمبيوتر لا هذا تحت كوشن كيف عليك. وللحين تقطع يعني في ناس مكسره حول رنقاته برتغالي. عندي ربل اللي